ما هو اسم خازن الجنة حجي؟ خازن الجنة، شنو اسم خازن الجنة؟ جاوبني حجي دربحك. ما تعرف حجي؟ اغير السؤال؟ غير لك جاوب. اغير السؤال. اني خادم يدلل عمي ومقام ابويا، الله يعطيك صحة وعافيه. حجي، ما هي الدابة الذي ركبها النبي ليلة الاسراء والمعراج؟ الدابة الذي ركبها النبي ليلة الاسراء والمعراج. اغير غير سؤال؟ اغير غير سؤال. تدلل حجي. من هو النبي؟ جاوب، ايه جاي سنة. من هو النبي الذي صام عن الكلام 3 ايام حجي؟ اما تعرف حجي، راح اعيد سؤال لك حجي. اشرب اسبيرش حجي. تحياتنا لكل اهل بغداد والف نعم عمو، شرف بكم باهل بغداد. اعطيني اسبيرش وهات له. حجي، من هو النبي الذي كلم الله سبحانه وتعالى، كليم الله؟ حجي، الخاطر الله، ايش تعرف؟ جاوب، ايش بيك؟ جبت لنا للحجي. بعد شوي نبي الراتب. ها والنعم، من رخصتكم راح ننزل منشور. ان شاء الله. اللي يعرف يكتب لنا بالتعليقات. بخيل ما يصلي على محمد وعلى محمد. عوافي حجي، جيبوا له تم للحجي. اشرب اسبيرش حجي. خليه يرتاح بعد شوي.